السلام عليكم ومرحبا بكم في Geek Factory point ma. هذه الحلقة الثانية من الدروس على فوتوشوب. في الحلقة الاولى شفنا كي نديرو نتيليشارجيوه. في هذه الحلقة هذه غنتعرفوا شوية عليه plus en détail. Donc في الاول بعدا، قبل ما تيليشارجيو الفوتوشوب، هاد la version اللي تنستعمل انا version CC، اخر وحده. كانت عندكم 6 راه بحال بحال، كانت عندكم 4 ولا 5. كاين شي حوايج تزادوا، شي اضافات، ولكن تيبقاو les outils هما هما، و من غير واحد les outils اخرين تزادوا في هاد les versions هادو. ولكن تقريبا الخدامي كاين des astuces باش تخدموهم واخا يكون عندكم 4 ولا 5. اول حاجة بعدا تاكدوا منها قبل ما تيليشارجيو في la version ديال الفوتوشوب ديالكم اللي غتستعملوا، تاكدوا ان عندكم واش 32 bits ولا 64 bits ال système ديالكم. باش تعرفوا واش 32 bits ولا 64 bits، تمشيو لهاد la page هادي ديال مايكروسوفت وغيعطيوها لكم نيشان هنايا. انا كما تشوفوا عندي système 64 bits. هاد la page هادي بلا ما تقرقشوا عينيكم باش تحاولوا تحفظوها، راه تنخليوها ديما في les liens في تحت les vidéos. Donc دابا نبداو فوتوشوب. فوتوشوب هو هذا. في هاد السلسلة هاد الحلقات على فوتوشوب غنبداو بحال ما عارفين والو. هاد الحلقات هادو غيتفرجوا فيهم ناس des infographistes، ناس déjà شوية بادين فوتوشوب، وناس يلاه باغيين يتعلموا ما عارفينش حتى شنو هو. Donc حنا غنبداو من niveau zéro. Donc اول حاجه، فوتوشوب كما تشوفوا l'interface ديالو هكا. غنبداو نموديفيو واحد الحوايج فيه بعداك. Donc باش نموديفيو l'interface ديالو، les préférences ديالو، غنمشيو l'édition وتنهبطوا ال préférences هنايا وتمشيو بداك ال général. في ال général كما تشوفوا معايا كاين بزاف ديال les options هنايا. غنبداك اول حاجة غنزوميو ب la souris، ب la molette ديال défilement في la souris. ثاني حاجة غنمشيو les performances ديالو، وهنا غتاكدوا معايا في la RAM ديالكم شحال عندكم منها. هنا غتشوفوها شحال، وغتحاولوا تعطيو الفوتوشوب ما امكن ديال la RAM فين يقدر يخدم à l'aise، حيت هاد la version بعداك ديال CC تتستعمل بزاف ديال la RAM. تاكدوا من بعداك ان ال PC يات ديالكم اللي باغي تستعمل هاد la version CC، ما les versions الاخرين ديال 5 ولا 4 ولا 6 مازال شويه، اما هاد la version ديال CC تطلب la RAM بزاف. وشحال ما كانت عندك la RAM شحال ما احسن، حيت كاين des options و carte graphique aussi. carte graphique غتستعملوها حيت غنوصلوا ل 3D فوتوشوب. اللي ما عندوش carte graphique يا انستاليها، يا كاين بزاف د الحوايج راه تيخدموا بلاش la carte graphique، surtout 3D فوتوشوب. Donc هنا كما تشوفوا معايا في performances، هنا تتقادو شحال بغيتو تعطيو للفوتوشوب ديال la RAM. هنا انا مثلا عطية يستعمل 85% في les 3 giga et quelques اللي عندي في la RAM باش يخدم à l'aise. Donc هذه هي الاولى ديال l'interface. هنا فين نقدروا غنرجعوا لهاد les interfaces كاملين من بعد. ثاني حاجة كما تشوفوا معايا كاين بزاف ديال les palettes هنايا. هذه كل وحده فيهم تتسمى palette. هذه la palette d'outils، هذا le menu هنا للفوق. Donc غنبداو ب la position des palettes. مثلا فوتوشوب كما تلاحظوا معايا المنيو ديالو غني، حيت تبغيو تبوزيسيونيو les palettes ديالكم من الساهل. Par exemple بغيتو تدخلوا هاد l'onglet هذا وتزيدو تكبروا l'écran ديال الخدمه، تتبركو هنايا. بغيتو تخرجوها عاوتاني تتبركو هنايا. بغيتو تبلاسيو les éléments اللي بغيتو، مثلا هاد réglage بغيت نجيبها لهنايا، تدوزوها وتخليوها هنايا. بغينا مثلا نجيبوهم لهاد الجهة هادي، تاخذ مثلا اللي بغيتي couleur، وتا تيبان لك هاد الخط الزرق هادي عاد رخيها وها هي خرجت هنايا. بغيتي تحيدها عاوتاني هنا تكبرها، هنا تردها. بغيتي تردها عاوتاني نفس الشيء تجيبها لهنايا، وهادو تعاود تبينهم. هادو هما les espaces de travail فوتوشوب كي دايرين. ثاني حاجة غنشوفو دابا les documents. Donc اول حاجة الا بغيتي تحل ال fichier فوتوشوب، غنشوفو من البدو كي تيدار. غنمشي تمشي لل fichier، ouvrir، ال raccourci contrôle N، nouveau. هنا غنشوفو les types de fichiers شوية اللي كاينين في فوتوشوب. هنا عندنا مثلا العبارات شحال بغينا فيها في العرض، في الطول. هنايا عندك ب pixel، بالمليمتر، بالسنتيمتر. حنا اكثر غنبقاو تنخدمو ب les pixels. Donc كما قلنا هنايا عندنا ال mode هنايا، واش بغيتو غتخدموا على التصويره، غتخدموا des images pour le web، غتخدموا des images pour appareil photo mobile، غتخدموا فيلمات ولا فيديو ال retouche ديالهم. مثلا نشوفوا في هاد format papier، format international، papier format international، غتلقاو هنايا كاع les tailles ديال ال format ديال الاوراق، ال A4، ال A6. مثلا ال A4 راكم عارفين شحال هي، 21 سنتيمتر على 29. عندكم مثلا pour photo. كاع انواع ديال ال cadrage ديال les photos اللي معروفين. عندكم مثلا كنتو باغيين تستعملوا واحد l'espace، عندكم شي خدامي غيكون فيهم كاع ال documents ديالهم عندهم نفس العبارات. مثلا تنخدموا ب 400 على 400، باش بلا ما كل ساعة نبقاو تنعاودو هادشي، تتجيو تتونغوجيستريو هاد البارامتر هذا، تسميو اللي بغيتو ولا خليوه في هاد السمية هادي. Paramétrage image نديرو له حنايا. وتيبقى تماك، بحيث مثلا غتبغيو تحلو un document جديد بداك ال format، غتجيو personnaliser paramétrage image وغتخرج لنا نيشان 400 في 400. كما تتشوفوا هنايا la taille ديال l'image راه فيها 40 جيجا والصرف، donc حيت la résolution ديالها كبيرة شي شوية 300، نرجعوها ل 72، واخا داكشي مازال تتبقى كبيرة ولكن حيت بال pouce، donc غنرجعوها للبيكسل. ها كما تشوفوا دابا عاد ولات l'image عادية 243 kilo-octets. Donc تنهضروا عاوتاني الا بغيتو تحلوا document، تحلوا التصويره عندكم ولا شي حاجة، عندكم هاد l'option هادي من هنا ouvrir، ولا تقدروا تجيو غير في الجنب هنايا و double cliquer وتختاروا le photo ال document اللي بغيتو تجبدوه، l'image اللي غتخدموا عليها. ثانيا هنايا في فوتوشوب كما تشوفوا عندنا هاد l'onglet هذا ديال les indispensables، les nouveautés، 3D، mouvement. هادي في اي حاجة style ديال الخدمة عوالين تخدموه، فوتوشوب عنده déjà les outils ديال الخدمة. مثلا غنخدمو 3D تيعطينا déjà les outils اللي غنخدمو في 3D اللي غنحتاجو في ال paramétrage 3D. غنخدمو مثلا شي حاجة ديال la typographie تعطينا les outils ديال ال texte اللي غنخدمو. حنا هنايا غنمشيو ب les indispensables حتى نوصلوا لواحد الخدمة اخرين وغندخلوا لهاد les outils. مثلا بدينا تنلعبوا في l'espace de travail، حطينا هادي هنايا، حطينا هادي هنايا، شوية تخلطات علينا القضية، ما بقيناش عارفين كي نديرو. من الساهل تجيو لهنا وتديروا réinitialiser les indispensables، تيرجع كلشي كما هو. الا عندك بغيتي نتايا espace de travail خاص بك اللي عاقل به نتايا على كلشي، كما مثلا انا نحط هنايا هنايا، تجيو تت enregistrer، غتسميه مثلا بسميتك نتايا وغيبقى تماك. حيت تبغي عاوتاني ت réinitialiser، ترجع ل réinitialiser تاك وترجع لك في هاد l'ordre اللي كان فيه. بغيتي مثلا زدتي فيه شي حوايج وما بقيتيش عاقل عاوتاني، نفس الشيء réinitialiser l'ordre وتيرجعوا كما هما les indispensables. Donc في les vidéos الجايين ان شاء الله، في la vidéo الجاية بعداك غنشوفو غندوزو على هاد la palette d'outils، غنشوفو كل outil لاش تيصلاح exactement، شنو هادشي كامل اللي هنايا. من بعد à partir د الحلقة الرابعة غنوليو كل حلقة فيها خدمة، فيها tutoriel على شي حاجة بالذات اللي غنبقاو نستعملو فيها، غتشوفوا كل ساعة هادشي كامل. غنخدموا حلقات على ال texte، حلقات على ال création، على ال photo manipulation، على les couleurs، فوتوشوب en détail. في geekfactory.ma عدد الحلقات في فوتوشوب راه واصل لواحد 350 حلقة. Donc كما قلت لكم غتبداو من niveau zéro حتى توصلوا ل niveau expert. Donc شكرا على المتابعة على هذه الحلقة هذه، وتنعطيكم موعد في الحلقة الثالثة ان شاء الله.